تماكي والقلب اتربى على خير. بلدي بلدي يا بلدي، بلدي بلدي يا بلدي. اسأل يا بلادي عن حبي يا سكنة في عروقي وقلبي. انا مهما اشرق واغرب، مهما ابعد اتريني بقرب، واملى كفوفي مني لو اشرب حلوة المية لو ما. مشاهدينا الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج أهلا شباب مصر. أهلا بشبابنا الصاعد، شبابنا الواعد اللي بيحب بلده. حلقتنا النهاردة متميزة لأنها سهرة من سهرات رمضان، يعني هنقول فيها حكايات كويسة جدا ولقاءات ممتعة في شهر رمضان. هنبدأ لقائنا مع هنقول فخر من أنجبت محافظة الدقهلية وفخر من أنجبت مدينة شربين، المدينة العظيمة اللي شعبها عظيم فعلا وناس بتحب بلدها وبيتميزوا دايما بالانتماء، بالولاء لبلدهم، بالعطاء، بحب العطاء. مدينة باسلة، مدينة متميزة، من أشهر مدن محافظة الدقهلية هي مدينة شربين. وقول ايه يعني من أعظم ما أنجبت هنقول النائب الكابتن إيهاب السلاب. اهلا بحضرتك معانا يا فندم. ليكي كل سنه وانت طيبه، بحيي قناتك، بشكر الناس اللي ورا الكاميرا بقى اللي هم الناس المحترمه والمجتهده، شارك معاكي فريق عمل محترم. نبدا بالشكر فيه ونقول لهم كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم عليكي، نورتي مركز ومدينه شربين. بنقول للناس وبنستغل القناه المحترمه دي، بنقول لهم كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم. ربنا من كرمه علينا ومن فضله علينا الكبير في شهر رمضان بيبقى فيه نفحات كده، من ضمن النفحات دي محبة الناس سبحانه وتعالى في بعضها. هنتكلم مع حضرتك في حاجات كتيرة، وزي ما حضرتك قلتي سهرة رمضانية اكيد طبعا هتكون ممتعة، اكيد ان شاء الله هتكون ممتعة. وطبعا ضيوفنا معانا النهاردة برضو من ابناء شربين وفخر من انجبت الدكتور اسلام العراقي. نتشرف بحضرتك يا فندم. شرفتونا وكل سنة وانتم طيبين. عايزين حضرتك تعرف نفسك للجمهور. حضرتك دكتور، تخصصك ايه؟ اخصائي بطنة واخصائي كلى، مستشفى شربين، رئيس اقسام كلى ورئيس اقسام مستشفى شربين. طبعا تخصص مهم جدا، لان في نسبة كبيرة جدا كانت بتعاني سابقا من الفشل الكلوي وبيقعدوا فترات طويلة جدا تحت اجهزة الغسيل الكلوي، فاكيد ده تخصص مهم جدا وبتتعامل مع المرضى، واكيد هيكون لنا لقاء وكلام الوقتي على الموضوع ده. ومعانا برضو من فخر ما انجبت مدينة شربين رجل الاعمال الاستاذ وليد العراقي. نتشرف بحضرتك. يا اهلا وسهلا. وليد العراقي صاحب شركة ومعرض العراقي للتجارة والأجهزة الكهربائية والرياضات المنزلية. يا اهلا بحضرتك يا فندم. نرجع تاني مع السهرة الجميلة ديت مع الكابتن ايهاب السلاب، وعاوزين اول ملف نفتحه وهو حديث الساعة. حديث الساعة اللي الكل هنقول بيعاني منه. في ناس بيقول بالايجاب وناس بتقول بالسلب، ناس بتقول قرب الاسرة من بعضها، وناس بتقول المرض اللي بيقضي على الكل. فعايزين رؤية حضرتك في الكورونا. طب يعني لو يجوز لي يعني تحت امرك. قبل الكورونا كلنا بنتكلم على الكورونا، وهيبقى انا يمكن من الناس اللي يعني اقل الناس تتكلم في هذا الموضوع او اخر الناس تتكلم في هذا الموضوع، ولكن هيستوقفني الكلام مع حضرتك. بالامس القريب كان هناك عندنا بطل شهيد في قرية الأحمدية في شربين. ما ينفعش يبقى في لقاء تلفزيوني وما شيرش لأبطال شربين وشهداء شربين والناس اللي يعني بدوا من دمائهم وبدوا من وقتهم وبدوا من تعبهم، ضباط وصف ضباط وجنود، وما اقول لهمش
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. واجب علينا عشان نعرف شعب مصر شعب أصيل، شعب مصر شعب كريم، شعب مصر شعب ما بينساش أبدا أبدا أولاده، ولا بينسى أبدا يعني إيه انتماء، الكلمة اللي حضرتك قلتيها وبدأت حديثك بيها، وخاصة كمان إن عنوان أو مضمون أو البرنامج بتاعك بتسميه إيه؟ اهلا شباب مصر. شباب مصر اللي هم مين؟ اللي هم اللي ولاد يا بنتكلم عليهم دول. تمام. الناس زهرة الشباب المحترم، زهرة الشباب اللي واقفين حضرتك في الشيخ زويد وفي العريش وفي شمال سينا علشان حضرتك نقعد انا وانت كده في أمان. ونعمل حديث في أمان. جميل وفي تكييف وقاعدين في مكتب، وهم هناك بجد رجالة بيدافعوا عن تراب مصر من خلال اسم برنامجك شباب مصر. بقول تحيا شباب مصر بجد وشهداء مصر اللي كلنا رئيس الجمهورية فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي في أحاديثه كلها في منتدياته كلها بيخلي الصف الأول هو الشباب، بيخلوا كلماته هي الشباب. آخر حديث بيقول لك احنا واجب علينا ولزام علينا اللي احنا نخلد هؤلاء الشهداء من أسماء على الشوارع والميادين والمدارس. يمكن هو مش حديث اللقاء معانا، بس احنا اتفقنا بسهرة رمضانية نتكلم في جوانب كثيرة، ومن أهم الجوانب اللي احنا ممكن نقدر نتكلم فيها يمكن بلاقي من حضرتك من الحماس، يمكن بلاقي من حضرتك من التعاطف لما بنتكلم على ابني وابنك واخويا واخوكي. مفيش بيت في مصر، مفيش في بيت في مصر الا لما فيه عسكري في الجيش او الشرطة. فمن خلال برنامجك المحترم احيي الشهداء، اقرأ الفاتحة للشهداء، كلنا نتضرع لله سبحانه وتعالى ونقول له شهداء مصر والأسر مصر والأبهات والأمهات اوعوا تزعلوا. أنا اللي بقول لكم مبروك، اللي أنا بتمنى على المستوى الشخصي إن ابني يكون شهيد وابقى أنا أبو البطل الشهيد، وكل واحد فينا يتمنى هذا. اكيد امنيه كبيره، واحنا بنضم صوتنا لصوت حضرتك فعلا. ان احنا مع كل ام لشهيد، كل اخت لشهيد، كل زوجة شهيد، احنا مع شهداء مصر اللي بيضحوا بدمائهم. وشكرا للفتة الجميلة من حضرتك ان كان المفروض نفتح بيها الموضوع والسهرة الرمضانية ونطلع من الحزن شوية ونشوف بقى الامل في ربنا. الشهيد اللي احنا اتكلمنا وبدأنا عليه حضرتك لان اتفضل، يعني هيبقى مكتوب على الشاشة كمان. طيب يبقى احمد محمود عبد الفتاح من قرية الأحمدية مجند. مجند ده كان اثر ارهاب غاشم. تعامل الجندي البطل ابن من ابناء قرية الأحمدية برسالة، وتعامل مع الموقف مع انه كان معاه واحد مدني وهم بيبنوا الخزان المية علشان رمضان عشان الجنود تفطر، ولكن بيتشتقوا بالإسلام وهم من ضمن أعداء الإسلام. نقول للناس، نقول للأسر بقى في رمضان من خلال برنامجك من خلال لقائك المحترم للأسر الشهداء، اوعوا تزعلوا، اوعوا تزعلوا، عمرنا ما هننسى. انت بتتفرجي وانا بتفرج النهارده على الحلقه اللي بتلف في مصر كلها الوقت، كلنا قاعدين نستنى حلقه ايه؟ المنسي. انا صدقيني ناسي اسم الحلقه لكن انا فاكر اسم البطل الشهيد. اسم الشهيد طبعا. اسف ان انا دخلت في أكيد. الحوار ده، لا بس لا ده لا احلى من اي حاجه. لا اكيد طبعا حضرتك فعلا بتحسن الاختيار. حضرتك يعني اظن يعني يا حاج وليد انا كان يعني معرض انا وانت واولادنا كلنا كلنا عايشين من اللي حوالينا دول اهالينا دول اللي بيحبونا برضه ولا ايه؟ تمام تمام، احنا مع حضرتك وفعلا حسن الاختيار وبداية موفقة. وننتقل في سهرتنا الجميلة ديت للموضوع اللي احنا كنا عايزين نبدأ بيه. عايزين رؤية حضرتك في الكورونا وتوجيهات من حضرتك كده. انت شايف لابد ان احنا قبل الطبية بصفة حضرتك مواطن مصري. انا من خلالي انت ايه رأيك في المنظومة اللي عاملها
فخامة رئيس الجمهورية، دولة رئيس الوزراء، وزيرة الصحة، من منظومة متكاملة. أظن يعني اللي ما يشوفش بالغربال يبقى أعمى. تمام. احنا عاملين يا دكتور إسلام حاجة يعني في حجر محترم، في مسحة بتتعمل صح، في الطب الوقائي عندنا النهاردة بيتابع الحالات في منازلهم، في عندنا لأول مرة تحصل في مصر منظومة متكاملة الكل يشيد بيها. احنا دلوقتي منظمة الصحة العالمية حطت في مصر في دائرة الضوء وأشادت بدور مصر وأشادت باللي ما بتعمله مصر. كلام منظمة الصحة العالمية دي مش أختي ولا بنت عمي راح تجاملني، ولا هناك مجاملة في هذا الشأن إطلاقا. ده فعل مش كلام. لا، ده مراقبة ودي متابعة ودي علشان نشوف ايه نقط الضعف، واحنا مش عايزين حد يجاملنا، احنا عايزين حد يوجهنا للصح. احنا عايزين نتعلم، عايزين نتعلم من اخطاء الاخرين، عايزين نتعلم ازاي الصح عشان نتبعه، عايزين نتعلم ازاي نعمل الوقاية السليمة. احنا بنشوف كثيرا، يمكن انا والدكتور اسلام بنجب كثيرا عشان نعمل حاجة اسمها وقاية، عشان نعمل حاجة اسمها تعقيم وتطهير. الحمد لله سبحانه وتعالى أنا من خلال برنامجك المحترم أشكر فريق العمل اللي أنا شغال معاه وهم قيادتي وأنا تعال يوميا في مركز ومدينة شربين. قول أنت يا إسلام بقى. عايزين نعرف كده المجهودات اللي بتقام على أرض شربين. يوميا بقيادة الست النايب طبعا، والفريق بتاعه فريق عمل جبار جدا ويعني وجريء جدا، بيخش أماكن منها المستشفيات وأماكن كتيرة جدا، أسواق، أماكن عامة وأسواق بيمشي، والمستشفيات نفسها الحمد لله دكتور إسلام ما سيبناش، رغم إن هم مدنيين، يعني رغم إن هم مدنيين بيخاطروا وبيخشوا وبيعقموا، ما فيش مكان معقموهوش. معاه فريق عمل متطوعين، ما هماش متخصصين، متطوعين. مدينة وقرى ما سابش مكان، حتى المساكن في آخر حتة في شربين ما سابش مكان في سلالم كده. طب يا دكتور، رأي حضرتك بقى بمناسبة شهر رمضان وبمناسبة قرب العيد، أنا بلاقي في الأسواق والملابس والحاجات دي زحمة، تقول إيه للجمهور وللناس في الزحمة دي؟ الناس أصلا بقى عندها المفروض من مع في مختلف وعي ثقافاتهم، بقى. حتى الأطفال بقى عندهم وعي وفي انفتاح دلوقتي، والنت والمعلومة بتوصل، وتعليمات وزارة الصحة على مدار 24 ساعة. طب واللي بيكسر دوت وبيبقى فيه زحمة فعلا وموجودين، ده نقول لهم ايه يعني؟ مش خايفين على نفسهم؟ خافوا على نفسكم، خافوا على نفسكم شوية، وهي الناس برضو بتوصل لها المعلومة وكل حاجة وبتنفذ، بس ايه بالبطيء شوية، ببطء شوية. انما هي الإسلام عندنا بعض الحاجات الموروثة والأخطاء الشائعة عادات، يعني في بعض المقولات كده حاج وليد خليك معانا، اجي اقول لك معلش لازم نبقى بعيد عن بعض شويه، سيبها لله، احنا محميين يا عم من عند ربنا. لو قلت بلاش سلام بلاش بوس، لا يا عم تعالى انت وحشني، انت يا عم تصدق وتؤمن بالله، الحامي حامي انا عارف اللي الحامي حامي ربنا، وعارف اللي كل اللي حضرتك بتقوله من كلام طيب وجميل، سنة عن الرسول صلى الله عليه وسلم وكلام ربنا الجميل، ده كلام طيب، لكن ربنا بيقول ايه؟ خدوا بايه؟ ربنا بيقول اجتهدوا، ربنا بيقولوا، الرسول بيقول اطلب العلم لو في الصين يا جماعه، واعقلها وتوكل على الله، اعمل اللي عليك الاول. فخلينا لو هنرجع للدكتور اسلام في كلامه من الارشادات الطبيه، احنا عملنا دور عظيم في التعقيم، ودور انا نفسي او لو يسمح لي الوقت اشكر فريق العمل بتاعي واحد وشخص شخص وفرد فرد، أشكر المجتمع المدني في مركز ومدينة شربين اللي الجانب الإنساني اللي بيقدمه، أشكر كل واحد بيتعاون بالكلمة الطيبة. يعني أنا ما مرة، مش عشان هو قاعد صدقيني، أتصل بكثيرا من رجال شربين ومنهم أخ وليد، في الحالات الإنسانية ما بنقدرش نتأخر عن بعض، وعيب اللي احنا نقول كده، بس الشيء بالشيء. لا ده شيء معروف عن حضرتك من غير ما تقول طبعا، دايما مش انا صدقيني ولا ينفعش يتكلم عليا، انا بتكلم على رجال شربين المحترمين، على المجتمع المدني اللي بيرفض ذكر اسمائه. عندنا من اهل الخير في هذا الشهر الكريم اللي صدقيني ومن غير مجاملة، صدقيني ومن غير كلام رنان ولا هو للإذاعة ولا هو للتلفزيون ولا للميديا ولا غيره، ولكن
شربين دي بلد طيبة قوي قوي، وناسها بتلفوا حوالين بعض في ثانية. اكيد في ثانية. انجبت كثير من ال بلد محترمة، عندنا من المثقفين والسياسيين، عندنا من الإعلاميين، عندنا من الفلاحين، عندنا من الناس اللي بجد تحترميهم. بلد الزعيم الراحل إبراهيم شكري، بلد شفيق حشيش، راجل اللي بجد يتعلم منه ازاي العمل الخدمي والعمل الشخصي والعمل التطوعي. بلد من الناس اللي بجد. عندنا وائل البراشي الاعلامي المحترم من شربين، انيس منصور من شربين، نجيب محفوظ من شربين. هقول لك مين ولا مين ولا مين ولا مين. بلد افتخر ان انا اقول انا ايهاب السلاب. صحيح باجي في اخر السطر بس بتمحك وبقول ابن من ابناء شربين. احنا اللي بنفتخر بحضرتك ايهاب السلاب، ابن شربين وابن الدقهلية. رمضان كريم، لو زعلان من حد سامحه، واللي مخصمك روح له صالحه، لو كان جرحك او انت جرحه، ربك غفور رحيم. رمضان كريم. الله أكرم. حان الآن موعد أذان العشاء. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا